ابو سامر. نعم. بسرعة انت وسامر اسحبوا يمنى حطوها بالسيارة قبل ما توصل شرطه البلدية. كيف يا بهاء؟ هلا بدون كيف، كانكم عم بتفيقوها. خلي سامر ياخدها على الشاليه وينطر مني تليفون، وانت خليك معي هون ما تتركني. okay. سامر. صباح. يمنى خبصت جواد ورامي وربيع بسيارتها قدام بيت المهجور. يا دلي انا على هالخبريه على الصبح، يا دلي انا على هالخبريه على الصبح. سلامتك يا فوزي، سلامتك. شو ايش بيقول لي؟ طمني. دخيلكم دخيلكم. حضر السيارة بسرعة. بعد بعد حبيبي سلامتك. الحمد لله على السلامة. جواد يا ماما. يلا يلا. لوين اخدني؟ لوين اخدني قلي؟ ما بعرف، ناطر تليفون من جدك ليقول لي لوين بدي اروح. رجعني رجعني، بدي اعرف شو صار بالولاد. رجعني رجعني. ليه مقفل الباب؟ نزلني هون، نزلني، نزلني هون، نزلني هون، عم بقلك نزلني هون. انزلي ست يمنى، انزلي، خليهم ياخذوك على المخفر ويعرفوا انك سكرانه وعم تتعاطي وخابصه اولاد. يلا انزلي.